بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم غادي نشوف معكم الطريقة ديال الحفظ والاسترجاع ديال قاعدة البيانات بالطريقة الثانية. كنت شفت معكم الطريقة الأولى هي مباشرة من ال HFSQL من السيرفر. دابا غنديروها من البرنامج، يعني عن طريق البروغرام. أول حاجة غادي ندخل للبرنامج كما العادة، كونيكسيون، لونسي لابليكاسيون. هنا كيف كتلاحظوا عندي مجموعة ديال قاعدة البيانات. كنختار القاعدة البيانات اللي غندير ليها الحفظ، من بعد كندير سوفغاردي، كنعطيه لو شومان فين غتسجل عندي هذيك لا باز دو دوني، من بعد كندير سوفغاردي اولا حفظ. لا سوفغاردي تيرمينا افيك سوكسي، غندير اوكي، من بعد هنا غندير فيرمي. غادي نمشي لذاك الدوسيي اللي سجلت فيه قاعدة البيانات ديالي، وغادي نلقى فيه واحد الدوسي كومبريسي، هو هذا، هو التاريخ اللي باش خدمت فيه هذا. اول حاجه غادي ندير خصني ديكومبريسي هاد المحتوى ديال هذه قاعده البيانات. غندير اكسترير ايسي. كيف كتلاحظوا عندي السميه ديال لا باز دو دوني بارا فارماسي، وعندي واحد لو فيشي سميتو باكاب انفو. هاد لو فيشي غادي نهزو نكليكي ونجليسي ونحطو في وسط لو دوسي. باش ندخل للدوسي ديالي غادي نلقى هذاك لو فيشي باكاب، ها هو اللي فيه المعلومات ديال الحفظ. دابا هذا مابقى عندنا ما نديرو به، هذا هو اللي فيه قاعدة البيانات ديالي. دابا غادي نرجع للسيستم، نرجع لابليكاسيون وغادي نمشي لغيستوري. هادو في حالة ما الا ما درناش الفورماطاج لورديناتور ممكن ندير لا ريستوراسيون من هاد لومبلاسمون، من هاد لاغري. الا درنا لو فورماطاج ديال لورديناتور وبغينا نريكوبيريو هذيك لا باز دو دوني، غندير ريستوراسيون دوبوي ان دوسي. هنا المعلومات ديال السيرفر، لادريس اي بي فين حاط داك لو سيرفر ديالي، لو نون ديتيليزاتور، لو مود دو باس، انا لو نون ديتيليزاتور نخليه ادمين، مود دو باس ما كاينش، اي لو بور دو كونيكسيون 4900. هاد المعلومات غادي نخليهم هكذا باغ ديفو، وندير سو كونيكتي، كونيكسيون ريوسي، غندير اوكي. هنا غادي نعطيه لو شومان ريبرتوار دو لا باز دو دوني فين كنا درنا ديكومبريسي لداك لو فيشي اللي هو البيرو، ولو دوسيي اللي انا مسميه سوفغارد باز دو دوني، هو بارا فارماسي. غندير دوبل كليك فوق منه، ومن بعد كنجي سيليكسيوني ان دوسي، يعني هذا لو دوسي هذا هو اللي فيه لا باز دو دوني ديالي مع هذاك لو فيشي باكاب بوان انفو. غندير سيليكسيوني ان دوسي. هاد لو بروميير اليمون اللي هو شوازيسي لا باز دو دوني ا دوبليكي ما غاديش نشوفوها حاليا، غادي نمشيو مباشره لغيستوري لا باز دو دوني. هنا غادي نعطي لو نون دو لا باز دو دوني. هنا غادي ندير ان اوتر نون اللي هو بارما 2021. علاش ما درتش نفس الاسم؟ باسكو انا ما سوبريميتش هذيك لا باز دو دوني. غادي الا درتها غادي يقول لي بان راه ديجا كاين داك هذاك لا باز دو دوني عندنا في السيرفر، دونك اون فا با كريي فوق من هذيك، يعني ما غاديش نحطو باز دو دوني فوق من باز دو دوني، دونك غادي نغير الاسم. حنا في حاله ما درنا الفورماطاج للبيسي وعاودنا لانستالاسيون يعني من جديد، ممكن نحتفظ بنفس السميه اللي هي بارا فارماسي. من بعد جو كليك سور لونسي لا ريستوراسيون، لا ريستوراسيون دو لا باز دو دوني. هنا كيعطينا السميه اللي حنا درنا اي تيرميني. غادي ندير اوكي، غندير هنا فيرمي، غندير عاوتاني فيرمي. وغتلاحظوا معايا هنا غندير اكتواليزي، لو بوطون اكتواليزي، باش هذيك لا باز دو دوني ديالي كتزاد مع الاخرين في لا ليست. هنا كتلاحظوا كو جي ريكوبيري كاع لي زانفورماسيون ديال لا باز دو دوني ديالي افيك لي برودوي والمسائل الاخرى. هذه هي الطريقه اللي كنحاولوا نتبعوا بالنسبه لا ريكوبيراسيون ديال لي دوني après une
sauvegarde. شكرا على المتابعة والسلام عليكم.